الله. السلام عليكم خاوتي. نتمنى الناس كل اللي شاف الفيديو هذا يبارطاجيه. انا اول خطره في حياتي ندير فيديو، même انسان خويا هذا اللي راهو هنايا اول خطره في حياته يدير فيديو. يا ناس رانا لحقتنا لهنا، لان علاش؟ شفنا السلطات الجزائرية الموجودة في مدينة ليون او موجودة في مدينة مارسيليا. وجهنا الامر تاعنا لربي سبحانه وليهم هما باش يلقاو لنا حل. الانسان هذا راه مريض، عنده 8 سنين هو يعاني بالمرض هذا، عنده اكثر من 4 سنين ما شافش والديه، ما شافش امه، وعنده بنته معايشه معاه هذا الانسان. donc حنايا رانا واش طالبين من السلطات؟ يحلوا لنا soit les frontières، soit يعطيونا l'autorisation باش نروحوا بالانسان هذا راهو مريض. في اقرب وقت. يا ناس راهو تعب، يا الناس راهو تعب، راكم ماكمش حاسين بالجمره اللي رانا حاسين بها حنايا والله هو. يا ناس اقسموا بالله غير ربي عالم به. يا ناس مانيش نحوسوا لا على صوارد لا حتى حاجة، رانا نحوسوا على النفس مومنه دخلوا لنا الجزائر يشوفوا ميمتو راهو عنده 4 سنين ما شافهاش. هاو معكم خونا نحسن، هو يقولها لكم فمو خوتي. السلام عليكم خونا حسن، قول لهم خويا، قول للسلطات. السلام عليكم. اول حاجة نتوجه بها للشعب الجزائري، parce que هما اللي خاوتي، هما اللي يحسوا بيا. السلطات على بالي، السلطات راني نحسو، كاين اللي يحس بيك، كاين اللي مش راح يديها فيك. خاوتي ما عندي 8 سنين وانا هنا في 18، ماشي 18، عندي 8 سنين وانا مريض، 8 سنين المرض يقطع فيا. الحمد لله ما نشكيش، parce que نداوي لهنا في فرنسا، كاين الدواء كاين كلشي، mais 4 سنين ما شفتش ميمتي، 4 سنين ميمتي تبكي عليا. عندي بنتي 10 سنين، تشوفني مسكينة تبكي، بصح ما تقدرش تسقسي تقولي بابا واش بيك. حابين حاجة واحدة فريدة، حابين ندخلو نشوفو ميمتي برك. هذا واش راني طالب اليوم، حاب نشوف ميمتي برك، حاب ندخل انا وبنتي اليوم نشوف ميمتي. خلاص. الحمد لله كاين رجال، الناس خاوتي راهم ضايعين، اللي يجري واللي يسقسي واللي يدير واللي يدور واللي يروح لل consulat واللي، الحمد لله محتاجين الانسان اللي يكون عنده يعني يد قادرة صح، يد قادرة صح، ويكون عنده قلب حنين صح، ويحس بالشعب صح. هذا هو الاحسن خوتي. هذا نقول لكم خوتي. ودعوا له بالشفاء ان شاء الله، وان شاء الله يشوفوا ميمتو. كثر خيركم خوتي، وان شاء الله ال max de partage. هكذا نزربوا نديوه، راه ما عندناش الوقت بزاف خوتي، وبارك الله فيكم بزاف، وان شاء الله يلحق même ال président تاعنا ولا ال ministre ولا لاي واحد يجي يديه في اقرب وقت. وكثر خيركم وبارك الله فيكم وبارك الله فيكم وبارك الله فيكم. السلام عليكم. السلام عليكم.